اشتقت لك يا ام فادي. تقدرين زياراتك لعنا، فوتي. ايدك ما تمدها، بكسرها مرة تانية. خير، صاير معك شي؟ لا ما في شي، بس سجنوني. أبو الفداء، تفجير مفاعل نووي وحرق 3 أبراج. تشرفنا. سوسن باعت هوا. باعت؟ كيف بتبيع الهوا، بأكياس ولا بقناني؟ انت على دور كورونا مليارتي بتكوني. ها، وبكم كيلو الهوا هالايام؟ لا عم بمزح، مش كثير عم بمزح يعني. ابو الفداء ارتحت لك. ارتحتي لمين يا عمي؟ شو اني حب الدواء ترتاحي لي بهالسرعة؟ لا تكون قاسي. أبو الفداء ما بيخوني يا سوسن، بس أني مش أبو الفداء. سجين 416، يلا اخلاء سبيل. طيب بس شوي. يلا تعال بلا هالمزح. تتلاقى الطرق في منعطفات الذكر فيتخافت الخفت على قطع. المهم ديري بالك على حالك يا سوسن. على فكرة أنا مش سوسن. يلا تعال يلا.